شوفوا البنات النتيجة الرائعة ديال التبريمه اللي خطيرة خطيرة بالجهد بالجهد. شوفوا البنات، شوفوا البنات، شوفوا داكشي واعر بزاف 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 بزاف. شوفوا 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 la peau كتولي بحال ديال الدراري الصغار. شوفوا الرطوبيه شحال غزاله البنات. شوفوا شوفوا قدام عينيكم، شوفوا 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 اي شوائب كما كانت كتحيدها التبريمه. واعرة واعرة بزاف بزاف ورخيصه وب5 دراهم. تكون بحالكم البنات، 5 دراهم لا غلا على مسكينه البنات. شوفوا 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 الرطوبيه شحال غزاله، وشوفوا شوفوا البياض وشوفوا الرطوبيه البنات. واعرة واعرة بزاف بزاف بزاف. بغيتكم تجربوها، خطيرة خطيره. بقاو معايا ما تمشيو فين، نبداو في الوصفة. السلام عليكم الزينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي. مرحبا بكم في القناه، راه القناة ديالكم، ومرحبا بكم في فيديو جديد. وشكرا شكرا لكم البنات على الكومونتيرات الزوينين اللي كيجيوني. شكرا لكم، الهلا يخطيكم والله يعطيكم ما ناويين يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت باش نتقاسم معكم واحد التبريمه اللي الصراحة كنشوف البنات بزاف كيجربوها وانا عمرني ما جربتها، صراحة الله عمرني ما درتها. هذيك التبريمه ديال الفرماج، يعني كلشي كيجربها وكيقول لك كتعطي نتيجة زوينه، وقلت نجربها، واول مرة غنجربها قدامكم البنات. اول مرة غادي نجرب هاد التبريمه قدامكم، حيت فيها الصراحة فيها مكونات اللي زوينين ومغذيين للبشره. منهم البنات فيها واحد المكون اللي هو البيض، صفرة البيض البنات راكم عارفين فيه البروتين، يعني زوين للبشره وزوين للشعر. يعني صفرة البيض البنات شي حاجة اللي زوينة وكتغذي لينا البشرة ديالنا. هاد التبريمه البنات كما كتشوفوا انايا، يعني بالتبريمه اللي درت لكم ديال الجسم البنات راه بدا كيصفى ليا الجسم ديالي، يعني من البحار وهذا. الصراحة واعرة بزاف وزوينه ديك التبريمه ديال الجسم ديال الحنة. راه اللي ما شافهاش غنحطها لكم دابا، غنخلي لكم le lien في صندوق الوصف ولا في شي تعليق مثبت. المهم غنخليها لكم، راه بغيتكم تجربوها حتى هي زوينة بزاف وكتنقي اللحم البنات، زوينة. المهم ان شاء الله غادي تبقاو معايا في المكونات ديال التبريمه ديالنا، اللي هي عندنا هنا واحد المعلقة ديال القهوة سريعة الذوبان البنات، يعني القهوة سريعة الذوبان soluble، ماشي هذيك الاخرى المطحونه. هذه البنات راها زوينة حتى هي زوينة للهالات. نتوما عارفين القهوة يعني شحال مهمة للبشره، يعني كتعطيك واحد النتيجة زوينة. هنا عندي واحد الفرماجه مثلثة البنات، يعني فرماجه مثلثة ولا مربعه اللي عندكم. وهنايا عندنا صفرة البيض، صفر بيضة عادية بلديه كان احسن. الا كان عندكم البيض البلدي كان زوين، كان احسن من الرومي. انا هنا ما عنديش البلدية، اضطريت انني ندير هاد الرومية حتى هي مزيانه. هنا عندنا واحد المعلقة ديال النيدو، هنا معلقه ديال النيدو. بالنسبة للمكونات البنات يعني ما كيتجاوزوش 5 دراهم البنات، عاد 3 دراهم. يعني قهوة بدرهم، غير ديك ال sachet راه فيها معلقه، فرماجه بدرهم، البيضة بدرهم. هاد نيدو البنات غادي تاخذوا sachet وغادي تبقى معكم مده طويلة، يعني غديري منها شحال من مرة ماشي مرة واحدة. هنا البنات غادي ناخذوا هذيك المعلقة ديال النيدو، غادي نضيفوا عليها هاد القهوة سريعه الذوبان، راه معروفه، يعني كتاخدي sachet الطويلة هكا ديال درهم، راها بالدرهم البنات، وهذيك راه فيها معلقه، يعني ما غادي تعبريها ما والو، هذيك فيها معلقه ديال القهوة. غادي نتخلطوا هاد معلقه نيدو مع القهوة سريعة الذوبان. هنا البنات عندي فرماجه، فرماجه البنات تا هو زوين للبشره. راه كاين اللي كدير غير الفرماج تبارك الله وبشرتها غزاله، يعني كيقشروها بالفرماج وكتخرج البشرة نقية ورطبه وزوينه. يعني الفرماج تا هو زوين للبشره، كما كتعرفوا راه كيحتوي اي مادة حليبيه راها زوينة للبشره، يعني اي مادة فيها الحليب ولا هكا راه مزيانه. هنا عندي صفرة البيض، انا قلت لكم البنات لما عندكمش لما عندك لا عندكم صفرة البيض يكون بلدي كان حسن، كيكون قيمة غذائية وقيمه تجميليه اكثر. ما كانش عندكم غتقدروا ديروا غير هاد صفرة البيض عادي كما درت انا. مهم هادو هما المكونات: البيض، الفرماج، نسكافيه ونيدو. واعرين البنات، واعرين واعرين بزاف بزاف. هاد الوصفة خطيره، ما عرفت مال فمي هاد النهار. المهم. هاد المكونات البنات راه باينين مغذين للبشره، وغادي نرطبوها وغادي ننقيوها مرة بعد مرة. هاد الوصفة هادي وهاد التبريمه plutôt راني هنا خلطتها مزيان البنات، واخا كيبقى لكم الفرماج شوية فيه دوك النقيطات بيضين اللي كتشوفوهم ديال الفرماج، معليش نتوما غتخلطوها مزيان مزيان، ومن بعد غادي تابليكيوها على الجلد ديالكم، يعني بشره الوجه والعنق والايدين والرجلين. المهم انا غادي نبدا نابليكيها دابا على الايدين، وابليكيتها على وجهي، من بعد على وجهي وعلى عنقي وعلى الرجلين. تيخرجوا يا البنات كيشعلوا الصراحة، حيت انا درتها عاد لحت لكم، عاد مونطيت الفيديو. الصراحة زوينة بزاف، انا عجباتني والله العظيم. الى واحد l'éclat كتعطي واحد الرطوبيه، واحد l'éclat غزاله بزاف. وبنات غير نوضوا حيدوا عليكم، انا عارفه البنات كاينه دابا اللي غتشوف هذا الفيديو ومعكازه غتفرج فيه وما غاديش ديرها. البنات نوضوا تهلاو في راسكم بابسط الحوايج وبابسط حاجة. هنا كما كتشوفوا ها هي درتها ونشفت ليا على البشرة ديالي، غادي نقشرها معاكم. المهم هنا الزينات ديالي هنا كنقشر في الايدين ديالي من التبريمه، كما كتشوفوا كتبدا تعطيكم يعني داك ال bonne mine هكا، واحد l'éclat زوينة في الجلد ديالكم، واحد الرطوبيه يا سلام. المهم هنا البنات كتبقاو بشوية بشوية انكم كتبقاو بحركة دائريه على هذا الشكل هذا، غتبقاو تقوميو الايدين ديالكم ضروري من ال gommage البنات على هذا الشكل، ماشي ديروها وتكرم لكم وتمشيو تغسلوا بحال ما درتو والو، لا غتبقاو تقوميو بها الطريقة عاد تغسلوا ايديكم. هنا من بعد البنات ما غسلت الايدين ديالي كما كتشوفوا، يعني كتعطيكم نتيجة رائعة البنات. يعني هنا راه كنصور بالليل، اما في الواقع راه بانوا بيضين ايديا مزيان، يعني هنا كنصور لكم بالليل علاش الضو شوية ناقص، اما هما البنات راه خرجوا كيشعلوا ايديا الصراحة، والوجه ديالي العنق ديالي والرجلين درتهم يعني هاد الكمية هادي راها تقدكم في الايدين والرجلين والوجه والعنق، قداتني فيهم كاملين. يعني هاد حاجة هاد معيلقه راه كتخرج تبارك الله. المهم وانا بالنسبة لي انا هذا هو الكريم اللي كيعجبني ديال الترطيب نيفيا. هاد نيفيا الزرقاء البنات هي اللي كتجيني كترطب ليا زعما بعمق، هي وفازلين. كندير مرة فازلين يدي ورجليا، مرة كندير نيفيا. والوجه ديالي راه فاش كندير هاد الوصفة هادي ما غنديرش ليه نيفيا وما غنديرش ليه هذا، غندير ليه واحد الكريم اخر كنديرو ديال الليل. المهم ديال كي hydrater حتى هو ديال نيفيا. المهم البنات والله هاد التبريمه الا رائعة وعجبتني بزاف، وغنبقى نديرها مرة في السيمانة البنات، غير مرة في السيمانة كافيه، يعني ديروها مرة في السيمانة كافيه ليكم. سمحوا لي كنبقى نعاود الهضرة لانه يعني كنبغي نفهمكم مزيان ونبغي نجاوب على الاسئلة كاملين اللي غتكونوا نتوما في دماغكم غتبغيو تسولوهم، غنجاوب عليهم انا في الفيديو. المهم كما قلت لكم غديروها مرة واحدة في السيمانة، يعني مرة واحدة في السيمانة كافيه انها تعطيكم هكا هاد l'éclat هادي زوينة وتحيد لكم الشوائب اللي في البشرة ديالكم كاملة. و surtout الناس اللي عندهم الكلف كيبدا ينقص مرة على مرة، وهذه غير اول مرة البنات وعطاتني نتيجة زوينة ومرضيه وعجبتني كيف ما غتعجبكم حتى نتوما ان شاء الله. وشكرا لكم على المشاهدة والمتابعة ديالكم الفيديو ديالي، واللي بقى حتى الاخر عافاك دير ليا like ما تنساهاش، راه كما قلت لكم les likes كيعاونوا.